عزيزي اخبارك ايه؟ جايب لك النهارده بقى كده درس مهم جدا في النطق في الانجليزي من البدايه خالص. فبعد اذنك اتدرب معايا على كل حرف عندنا في الفيديو النهارده، ولو انت هات كده بقى الاولاد واتدربوا معايا على كل حاجه هقول لكم عليها في الفيديو النهارده، وانطقوا ورايا ورددوا معايا الحروف دي عشان الحروف دي مهمه جدا في الانجليزي وناس كتيره جدا بينطقوها غلط. فاتدرب معايا يا عزيزي كويس جدا وكمل الفيديو لحد الاخر. السلام عليكم، معاكم انس مصطفى واهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله انجليزي بالمكسرات. معانا النهارده درس مهم جدا في الانجليزي الا وهو الحروف الانجليزيه. هنعرف مع بعض ازاي ننطق الحروف صح في الانجليزي وكمان هنتدرب عليها كتير جدا. فيلا بينا. واول حاجه معانا النهارده يا عزيزي في الفيديو النهارده الا وهو الحرف ده. الحرف ده اسمه A. قول معايا يا عزيزي A A B B C C D D E E. الحرف بقى ده اسمه F. بص A F A F F G جي. كأن كده يا عزيزي في حرف دي في الأول بتقول بص جي جي. H. الحرف ده اسمه H. بص A أوله A زي حرف ال A وبعد كده بتقول H H H H I J. بص كده برضو في عندنا حرف دي في الاول J J J K K L L. بص L ما تقولش L، لا L L. خلي طرف لسانك كده يخبط ورا اسنانك اللي فوق L. M. بص ركز معايا M أن. تاني بنبدأ الصوت ده بالآ، بنقول أن أو. بص أو. خلي كده شفافك ايه في الأول خلاص تبقى مدورة وبعد كده ايه ضمها تاني أو. P. طبعا ده حرف ال P. فيه هوا كده بيطلع من الشفايف كتير جدا فبنقول P Q R. خلي لسانك يلف لورا وما تخبطش اي حاجه في بقك وبتقول بص R. بعد كده الحرف ده اسمه بص S T U V. سنانك اللي فوق بتلمس شفافك اللي تحت وبتقول V W. بص W يعني 2 يو W X Y Z. نقول تاني A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. فركز معايا يا عزيزي في الحروف دي كويس جدا واتدرب عليها كتير جدا. عيد الفيديو كتير جدا واتدرب معايا وقول ورايا الحروف دي عشان تتقنها صح في اللغه الانجليزيه. وعايزك برضو تاخد بالك من حاجه مهمه جدا في الفيديو ده النهارده الا وهو في عندنا هنا الاي والاي والاي
والاو واليو. دول كده يا عزيزي 5 حروف مكتوبين كده باللون الاحمر بنسميهم الفاولز. تاني بنسميهم ايه؟ فاولز. vowels. يعني ايه vowels؟ يعني الحروف المتحركة. vowels. vowels يعني الحروف ايه؟ المتحركة. وعندك بقى يا عزيزي باقي الحروف دي بنسميها حاجة اسمها consonant. consonants. الconsonants يعني الحروف الساكنة. فعندك 5 vowels يعني 5 حروف متحركة في الحروف الإنجليزية، وعندك باقي الحروف بنسميهم ايه؟ بنسميهم consonants. consonants يعني الحروف الساكنه. فعندك 5 حروف متحركه وباقي الحروف بنسميها حروف ساكنه. واستنونا ان شاء الله في فيديوهات تانية هنعملها ليكم من البدايه في النطق عشان تفيدكم كتير جدا. كان معاكم انس مصطفى، ويا رب تكونوا استفدتوا حاجه، واراكم باذن الله تعالى على خير في فيديو جديد. سلام.